السلام عليكم. شهد الصحابي الجليل سعد بن أبي وقاص جميع الغزوات مع الرسول صلى الله عليه وسلم، وهو فاتح مدائن كسرى وباني مدينة الكوفة في العراق، وهو أول من رمى بسهم في سبيل الله لم يسبقه إلا عمر بن الخطاب وعلي وزيد، وهو أحد 10 المبشرين بالجنة والستة الذين رشحهم عمر بن الخطاب لتكون إمارة المسلمين فيهم. في هذه الحلقة نسرد قصة هذا الصحابي الجليل، فلا تنسوا الإعجاب بالفيديو وكتابة تعليقاتكم وآرائكم وتشغيل زر الجرس والاشتراك بالقناة. يعد سعد بن أبي وقاص أحد أكثر الشخصيات تبجيلا عند أهل السنة والجماعة، حيث أنه من السابقين الأولين إلى الإسلام، وأحد 8 الذين سبقوا إلى الإسلام، وأنه من 10 المبشرين بالجنة، وأول من رمى بسهم في سبيل الله، وحامل إحدى الرايات المهاجرين 3 يوم فتح مكة، وأحد قادة الفتح الإسلامي لفارس، وأحد 6 أصحاب الشورى الذين اختارهم عمر بن الخطاب ليختاروا الخليفة من بعده. وقد وردت أحاديث وآثار عديدة تبين فضل سعد ومكانته. أسلم سعد بن أبي وقاص وهو في 17 من عمره، وكان من أوائل الذين دخلوا في الإسلام عن طريق أول الخلفاء الراشدين أبي بكر الصديق، وقد أفخقت جميع محاولات رده وصده عن الإسلام. ولإسلام سعد بن أبي وقاص قصة مع والدته التي لجأت إلى وسيلة لم يكن أحد يشك في أنها ستهزم روح سعد وترد عزمه إلى وثنية أهله وذويه. فقد غضبت أم سعد بإسلامه غضبا شديدا، وحاولت جاهدة أن ترده عن دينه، إلا أنها لم تفلح. وفي هذه الواقعة روي الإمام مسلم في صحيحه عن مصعب بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه رضي الله عنه قال: حلفت أم سعد ألا تكلمه أبدا حتى يكفر بدينه ولا تأكل ولا تشرب. قالت: زعمت أن الله أوصاك بوالديك، فأنا أمك وأنا آمرك بهذا. قال: مكثت 3 حتى غشي عليها من الجهد، فقام ابن لها يقال له عمارة فسقاها، فجعلت تدعو على سعد الذي لاحظ أمه عندما اجتنبت الطعام، ومكثت أياما على ذلك، أهزل جسمها وخارت قواها. يقول سعد: وما إن سمعت أمي بخبر إسلام حتى أثارت ثائرتها، وكنت فتى بارا بها ومحبا لها، فأقبلت علي تقول: يا سعد، ما هذا الدين الذي اعتنقته فصرفك عن دين أمك وأبيك؟ والله لتدعن دينك الجديد، أو لا آكل ولا أشرب حتى أموت، فيتفطر فؤادك حزنا علي، ويأكلك الندم على فعلتك التي فعلت، وتعيرك الناس أبد الدهر. فقلت: لا تفعلي يا أماه، فأنا لا أدعو ديني لأي شيء. فلما رأت أم سعد الجدة أذعنت للأمر وأكلت وشربت على كره منها، ونزل قوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا، وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. كان لسعد ابن أبي وقاص مواقف كثيرة ومشهودة وعظيمة تدل على شجاعته ونصرته لهذا الدين، فمن ذلك أهمها ثباته يوم غزوة أحد، وقد أبلى بلاء حسنا. وقيل أنه في هذا اليوم لم يبق حول النبي إلا رجلان، هما سعد بن أبي وقاص وطلحة بن عبيد الله، وكان يقاتلان عنه أشد القتال. اعتزله للفتنة التي حدثت بين الصحابة من أهم مواقفه المشهودة. عندما جاء إليه بعض الصحابة يسألونه القتال معهم، أخبرهم بأنه لن يقاتل معهم حتى يعطوه سيفا له عينان ولسان يقول هذا مؤمن وهذا كافر. وما روته عائشة رضي الله عنها قالت: سهر رسول الله صلى الله عليه وسلم مقدمه المدينة، فقال: ليت رجلا صالحا من أصحابي يحرسني الليلة. قالت: فبينا
نحن كذلك سمعنا خشخشة سلاح. فقال: من هذا؟ قال: سعد ابن أبي وقاص. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما جاء بك؟ قال: وقع في نفسي خوف على رسول الله فجئت أحرسه. فدعا له رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم نام. قالت عائشة: فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى سمعت غطيطه. لم يكن أحد من بين صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم في مثل مهارة سعد بالرمي بالسهام، فقد عرف بلقب في الإسلام امتاز به واشتهر ونال به الشرف العظيم، وهو أنه أول من رمى بسهم في سبيل الله، حتى كان هو نفسه يذكر ذلك تحدثا بنعمة الله عليه وشكر له بها، فيقول مفتخرا بحق وصدق: والله إني لأول رجل من العرب رمى بسهم في سبيل الله. ويعتبر سعد الوحيد الذي افتداه رسول الله بأبويه حين قال له يوم أحد: ارمي سعد فداك أبي وأمي. ويقول علي بن أبي طالب: ما سمعت رسول الله يفدي أحدا بأبويه إلا سعدا. ولرمية سعد الأولى قصة. في السنة الأولى للهجرة النبوية إلى المدينة بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم أول سرية لمهمة استطلاع أخبار وشؤون المشركين في مكة، وعقد الراية فيها لعبيدة بن الحارث، وجعله أميرا على 60 رجلا من المهاجرين ليس فيهم أحد من الأنصار، كان من بينهم سعد. فمضت السرية في طريقها لتحقيق ما أمرت به. فبينما هم في مسير طريقهم ذلك إذ رأوا عددا غير قليل يفوق عددهم من كفار قريش، ولأن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان بعثهم سرية استطلاعية لا قتالية، لم يبادر أحد من المسلمين بمهاجمة المشركين، فلم يقع بين الفريقين قتال، إلا أن سعدا البطل المقدام أبى ألا يصيب منهم بيديه القويتين في الحق الماهرتين في الرمي، وأطلق على المشركين عددا من سهام كنانته أصاب بها بعض رجالهم ودوابهم، فكان بذلك أول من رمى بسهم في سبيل الله نصرة للإسلام ودفاعا عن المسلمين. ولسعد بن أبي وقاص في رواية الحديث جملة أحاديث صالحة له في صحيح البخاري ومسلم 15 حديثا متفقا عليها، وانفرد له البخاري ب5 أحاديث ومسلم ب18 حديثا، وله في مسند أحمد بن حنبل 177 حديثا. وروي عنه عبد الله بن عمر بن الخطاب وعائشة بنت أبي بكر وعبد الله بن عباس والسائب بن يزيد وجبير بن مطعم والمسور بن مخرمة وعبد الله بن عامر بن ربيعة. ومن الأحاديث التي رواها عن النبي أنه قال: دعوة ذي النون إذ دعا وهو في بطن الحوت: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، فإنه لم يدع بها رجل مسلم في شيء قط إلا استجاب الله له. توفي سعد بن أبي وقاص في العقيق على بعد 10 أميال من المدينة المنورة، وحمل إليها ودفن بالبقيع، وكان عمره حين الوفاة 77 عاما. وكان سعد قد أوصى أهله أن يكفن في جبة كان يرتديها يوم غزوة بدر، قائلا: كفنوني بها فإني لقيت المشركين فيها يوم بدر وهي علي، وإنما خبأتها لهذا اليوم. ثم حمل جثمانه إلى المدينة المنورة، وصلى عليه المسلمون في مسجد رسول الله، ودفن بالبقيع، وكان آخر من توفي من المهاجرين.